بني فين نسق l'interphone ما كاينش. اول حاجة كاين la charge بزاف، وهانتوما شوفوا الخدمة كي كانت، يعني ما كاينش فين نلصقوا l'interphone. وبالنسبة للخطا اللي كاين، l'interphone خارج direct لبرا، يعني الطابلو ديالو ما دايش للطابلو، خصو يدوز للطابلو عاد يطلع يتفرق للبراطو. وبالنسبة هنا الكابليات كي دايزين، ما كاينش كاع tibage كاع. وبالنسبة هو داخل في كابل ديال tuyau ديال الماء، وراه مشى تالي ودخل في la gorge. وبالنسبة l'arrivée هي ديال الضو، هاي دازت هي وتلقمت واقيلا هنايا، وهي خرجت الجعبه ومشات. هانتوما شفتوا ال finition كي كاينات، وان شاء الله غنصلحوها وما يكون غير الخير. ما تخافوش، اي حاجة فيها الضو مرحبا، على راس رين. وحنا لا دخلنا لشي دار كنصلحوها ماشي.